بسم الله، توكلت على الله، فمن توكل على الله فهو حسبه. لا اله الا الله، حبيبنا محمد رسول الله عليه الصلاة والسلام. العائلة ديالو، زيد ولا بغى يجي يتصور العائلة ديالو. الله يجازيك بخير. زيد، انت مالك ولادنا، زيد. العائلة هادو كنا عائلة وحده. الاخ، الام ديالك هذيك، جيتي من الغرب، مرحبا بك. ورمضان شحال بقى؟ رمضان بقات لي يومين. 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 البارح كان ليلة 27، اليوم سميتو. ومرحبا بك، على راسي وعيني. اللهم يسر ولا تعسر. المهم امك، انا من الانسان اللي كيعتني بامه، هنيئا له، كنفرح به وكنديرو تاج فوق راسي. وانا ما نكذبش عليك، اليوم العواشير، واخا اليوم العواشير نخدم معكم من جي. زمان في ديوزك متبع معاك. انت غادي تشوف راسك ثاني سميتو، وغادي نفرحكم في امكم، نفرحكم بزاف بزاف. ولدار الله هي اللي كاينه. انا فرحان بكم هاد الشباب ملي كتعتنوا بامكم. شحال من عام ما وقعش ناضت؟ 4 سنين. 4 سنوات. مورا رمضان، بحال العام هذيك مورا رمضان وهذا الصغر. الحمد لله. انا غنوضها لكم باذن الله، غتمشى وغتمشي فرحانين باذن الله. وانا راه فرحان من جهتكم الشباب ديالنا. اللي كيعتني بوالديه هنيئا له، اللي كيعتني بوالديه هنيئا له. الله سبحانه وتعالى عز وجل وصى على الوالدين، وكنقولها في اي فيديو، الله سبحانه وتعالى عز وجل وصى على الوالدين، قال: بسم الله الرحمن الرحيم، وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهم أف ولا تنهرهما وقل لهم قولا كريما واخفض لهم جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربك يعلم ما في نفوسكم. الله سبحانه وتعالى عز وجل، واخا الانسان كيتهلا في والديه امام الناس، لا، الله سبحانه وتعالى عز وجل تعلم عليك واش كتهلا فيها من قلبك ولا لا، واش مزيان، واش بصح، واش كذا ولا لا، فهمتي؟ الله سبحانه وتعالى يعلم عليك. ان كنتم صادقين فانه كان للاوابين غفورا. صدق الله العظيم. الله سبحانه وتعالى عز وجل وصى على الوالدين، وهنيئا لكم. انا غنوضها لكم باذن الله. ما نقولش اسمها. داير لاباس؟ فرحتي؟ فرحتي؟ هنيئا لك، هنيئا لك، هنيئا لك. سجلني بقى ما تدورش سميتو. بسم الله، لا خليها خليها. بسم الله، توكلت على الله، ومن توكل على الله فهو حسبه. لا اله الا الله، حبيبنا محمد رسول الله عليه الصلاة والسلام. الناس مساكن جايين من بعاد، والعواشير هذا ما بقاش تقول لهم لا. مرحبا بهم، على راسه. يعني اللي كيعتني بوالديه هنيئا له، هنيئا له. انا غنفرحهم، غتنوض بخير وعلى خير. قلتي 4 سنوات، بلا كذوب بلا نفاق. اللهم صل على حبيبنا محمد. اللهم انت الشافي انت العافي يا رب العالمين. اللهم انت الشافي انت العافي يا رب العالمين. لا اله الا الله، حبيبنا محمد رسول الله. بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ارحمنا. ربنا لا بسم الله، خلي خلي، صافي. بسم الله، اللهم صل على حبيبنا محمد. اللهم أنت الشافي أنت العافي يا رب العالمين. اللهم أنت الشافي أنت العافي يا رب العالمين. 4 سنوات ما ناضش فيك مسكين، ياك ما تمشاتش. اللهم صل على حبيبنا محمد، اللهم صل على حبيبنا محمد. ليلة القدر خير من 1000 شهر. البارح كانت ليلة القدر، العواشير، هنيئا لك. اللي بسم الله التي خليها تنوض وحدها. بسم الله، اللهم صل على حبيب محمد. اللهم انت الشافي انت. صلى على النبي. حيد التليفون يا سيدي. بسم الله، حيد الكروسة. آية الشات، لا كذوب لا نفقات. سيري رجع الله تعالى شويه. هنيئا لك، هنيئا لك. الكروسه ديالتها مسكينه، واللي دار الله هي الكبيره. فرحتكم. اجي وحده، اجي وحده. هنيئا لك. غادي كده معاكم. ها هي تمشات، ها هي تمشات كاع. ها هي، سيري وحدك، سيري وحدك. فرحتي؟ ها فرحتي؟ الله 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 الله. علي سميتو، نخليه خليه. فرحتي؟ الله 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 الله. هنيئا لك، هنيئا لك، هنيئا لك، هنيئا. لا لا، ما تبوسيش يدي، انا نبوسك. لا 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 لا، انا نبوسك يدك. لا لا، انا نبوسك يدك، انا نبوسك يدك. الفرحه. هنيئا لك، هنيئا لك، هنيئا لك، هنيئا لك، هنيئا لك. فرحت انتوما؟ ها بزاف. هاد الفيديو يدوز ولا ما يدوش؟ يدوز. هنيئا لك. فرحتي؟ ها انت، ها الكروسه فيني، ها الكروسه. صافي، bye bye الكروسه. تحية تولي تمشى وحدها ان شاء الله. هنا يحشمنا ونطلبوا الله سبحانه وتعالى عز وجل ليلة القدر هذه. الله، ليلة القدر. الحمد لله، رمضان هذا ومرحبا بها. هي ولا تمشى باذن الله. 4 سنوات. هنيئا لك، هنيئا لك. فرح؟ فرحت بزاف. بزاف. قول الكلمه اللي بغيتي تقول. يرحم والديك، الله يسهل عليك. انا فرحان بكم بزاف. عرفتي علاش؟ ملي اعتنيتي بالوالده عندكم، انا كنفرح بلاصتكم. ومن اليوم ما تبقاش دير كروسه وتمشي بخير وان شاء الله باذن الله. الله يجازيك، يرحم والديك. بلا زميل، اه عطيتكم شي رشوه؟ اه صح. هنيئا لكم، هنيئا لكم، هنيئا لكم. انا كنقول لكم، انا صريح معكم، انا كنحترم اي سلطه، كنحترم اي طبيب، كنحترم كما كان النوع ديالو. انا بالنسبه لي انا عندي غير هذه الموهبه. الله سبحانه وتعالى عطاني هذه الموهبه، ربي كبير، خاصني نأديها لاي واحد كما كان، ما نخليهاش عندي الداخل في نفسي، خاصني نعطيها للناس تاهما يولوا لاباس عليهم باذن الله، باذن الله، باذن الله. كل شيء باذن الله وربي كبير. اش كاين؟ فرحتي؟ ها غتفرحي مزيان ان شاء الله. وبنت الاصل. نطلبوا الله سبحانه وتعالى. لا لا، شوفي بز مني كي بغيت كرهتي. انا عندي خصني ناديها. لا، بز مني. انا بغيت المسكين بحالكم، انا بغيت المسكين بحالكم، انا بغيت المسكين بحالكم. ما كتهمنيش فلوس، كتهمني صحة الانسان. الفلوس وسيلة على طريق. ها الكروسة ديالتهم ايات ولا تمشي ان شاء الله باذن الله وربي كبير. وشكرا وشكرا جزيلا، بارك الله فيكم ومرحبا. الدوي. اخ واخ واخ.